علاه خاوتي قستوني بالكلام البارح؟ علاه كي درت صلاح درت فيديو قلت لكم باللي باركوا لي باللي راني حليت حانوت تاع بيتزا، حليت pizzeria، نوضوا طيحوا لي في les messages وتسبوا فيا وتقولوا لي حانوت مدقلص كي مولاه. علاه خاوتي علاه؟ يا اخي درت فيديو على النيه، قلت لكم اخاوتي باركوا لي باللي راني فتحت pizzeria، ادعوا لي ان شاء الله بالخير كاش ما يفتح ربي العالمين. انتم طحتوا في عقابي في les messages، طيحوا لي في الهضره. علاه؟ انا ما قلت لكم والو هكا، ما قلت لكم عاونوني، ما قلت لكم ديروا لي، ما والو. قلت لكم كلمه زينه برك، خويا واختي العزيزه، قال ربي يوفقك ان شاء الله، ربي يفتح عليك بيبان الخير ان شاء الله. هذا ما كان خاوتي، ما طلبتش المحال ولا زعما. انتم تدخلوا عندي في les messages تبعثوا لي واحد، كاين حتى اللي طيح لي بالوالده. عيب عليكم خاوتي، قسما بالله غير عيب عليكم، والله غير عيب عليكم، عيب عليكم. بصح انا كي راكم تهضروا لي هاك ماشي زعما تقولي غيظني الحال ولا، والله ما يغيظني الحال. انا قسما بالله غير نحل pizzeria ونبدا نخدم، اللي جا مرحبا به واللي ما جاش ثانية الله لا يجيبو ان شاء الله. ماشي قال ربي يسهل، الله لا يجيبو ان شاء الله اللي ما جاش. هذا ما كان، ماشي زعما حاجه كبيره ولا، normal normal اخاوتي. ما حليتش pizzeria من الكبار، ولا انتم تقودوا غير البيتزيريات الكبار وغير حاشاكم قهاويه كبار. لا لا خاوتي، ماشي هكذا، رانا كل في الهوا سوا. انا درت غير un petit كما يقولوا فيديو حبيت نحطو عندكم من لهنا برك، نقول لكم باركوا لي بالبركه عليا، بالبركه عليا. هذا مكان، هذا مكان. ربي هو اللي راهو يرزق وربي هو اللي راهو يمد في القسم. انتم وحنا رانا غير سبه برك. هذا مكان اخويا، وتهلاو في رواحكم وديروا هذيك الحركه، كيفاه السما هذيك تاع المثلث هذيك السهم هذيك، ديروا الحركه هذيك وديروا متابعه. وسامحونا بالك كش ما غلطنا، كش ما خسرنا في الفيديو هذا، كش ما قلنا كلمه ماشي زينه، سامحونا ثاني. وتهلاو في رواحكم اخاوتي. وبالك ما نعرف، لا الله محمد رسول الله، ما نعرف بالك انتم تحبوا les pizzerias الكبار ولا les pizzerias الباهين ولا. انا هذا راهو démarrage برك، هذا ما كان. انت واش عليك دير؟ تخلي لي غير في commentaire برك، قال ربي يعاونك خويا وربي يفتح عليك بيبان الخير. هذا ما كان، اتهلاو في رواحكم.